بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مشاهدي الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في اللقاء السابق أنهينا حديثنا عن السلام النفسي وكيفية تحقيقه، واليوم بحول الله وقوته نبدأ حديثنا عن وسائل تحقيق السلام الأسري. ولا شك أن هذا أمر يشغل بال الكثير منا، لا سيما في هذا العصر الذي زادت فيه المشكلات الأسرية. ومن هنا كان لابد أن نبين المنهج الذي أقره الإسلام لإقامة حياة أسرية سعيدة وآمنة. وملامح هذا المنهج تتمثل في عدة أمور، نتكلم اليوم عن واحد منها، والذي يعتبر أساس تكوين الأسرة، وعنونت له بحسن الاختيار. نعم، إذا كنت تريد أن تحيا في سلام أسري أحسن اختيار شريك حياتك، ويجب أن تعلم أن اختيارك مرآتك، فإن اخترت خيرا فأنت على خير، وإلا فراجع نفسك، لأن الله عز وجل يقول: الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. أخ الإسلام، إن حسن الاختيار هو الركن الأعظم في الزواج، والذي بسبب تضييعه حصلت الطامة الكبرى، وزادت المشكلات والخلافات، وكثرت حالات الطلاق. والناظر في شرعنا الشريف يجد أنه وضع معيارين وأساسين للاختيار السليم. الأساس الأول الدين. نعم، الدين هو الضمانة الحقيقية للسعادة الزوجية، فالدين طهر ونقاء، الدين كرم وسخاء، الدين شرف ووفاء. فالمرأة المتدينة تصون العرض وتحفظ العشرة وتراعي الله عز وجل في زوجها وأهله، والرجل المتدين يعاشر بالمعروف ويحافظ على الحقوق. ومن هنا حث الشرع الشريف على ضرورة أن تكون النظرة الأولى في الاختيار للدين، فقال صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وأمانته فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. ولكن هنا مسألة يجب التنبيه عليها، وهي أنه عندما نقول كلمة التدين قد ينصرف ذهن البعض إلى الأمور الشكلية، بمعنى أن البعض ينظر ويظن أن المرأة المتدينة تلكم التي ترتدي النقاب وتتردد على مصلى الحريم وتحضر دروس الدين، والرجل المتدين في نظر البعض هو ذلكم الرجل الذي يتردد على المساجد ويكثر من الصلاة والصيام. وهذا لا شك، أو هذه لا شك، أمور جيدة، ولكن ليست هي المقياس الحقيقي للتدين، لأن هذه أمور بين العبد وبين ربه. ولكن مقياس التدين الحقيقي هو في حسن الخلق والمعاملة. فإذا جئت تختار الفتاة التي ستشاركك حياتك يجب أن تسأل عن أخلاقها وسلوكياتها، بمعنى ما حالها في بيت أهلها، وما حال لسانها، هل هي من هواة الغيبة والنميمة؟ هل هي ترضى بمعيشة أهلها؟ ما حالها مع أمها وجيرانها؟ وكذلك الحال عند اختيار الزوج، يجب السؤال عن خلقه وسلوكياته. أعود وأقول: طالما كان التدين
أو طالما كان الاختيار على أساس التدين حسنت العشرة واستقامت الأسرة، والأمثلة على ذلك أكثر من أن تحصى. فها هو صاحب مدين عندما جاء يختار زوجا لابنته، هل نظر إلى المال أو الجاه أو السلطة؟ لا، ولكنه نظر إلى الدين والأمانة. اسمع قوله تعالى: قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين. فهنا وقعت نظرته على الأمانة والدين، فاختار سيدنا موسى على نبينا وعليه الصلاة والسلام زوجا لابنته. وسيدنا عمر بن الخطاب كان يختار زوجات أولاده على أساس الدين، فيروى أنه ذات ليلة كان يعس أي يتابع أحوال رعيته، فسمع المرأة تقول لابنتها: اخلطي اللبن بالماء. فقالت لها البنت: إن أمير المؤمنين عمر ينهى عن ذلك. فقالت لها الأم: إن عمر أمير المؤمنين لا يرانا الآن. فقالت البنت: إذا كان عمر لا يرانا فإن الله عز وجل يرانا. وقعت هذه الكلمة في قلب سيدنا عمر موقعا حسنا، وعلم أن البنت صاحبة دين، فاختارها زوجة لابنه عاصم. والأساس الثاني في الاختيار السليم إخوة الإسلام هو الحسب والأصل. فالإسلام أمرنا أن نتخير لنطفنا وأن نقصد الأصل الطيب، لأن الناس معادن، والأصل الطيب ينتج في الغالب فرعا طيبا، والأصل الخبيث لا ينتج إلا الخبيث. قال تعالى: والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. فالواجب أن يتخير الإنسان لنفسه على أساس الحسب والأصل والمعدن السليم، لأن المرأة التي نشأت وتربت في بيئة طيبة محافظة لا شك أنها ستربي أبناءها على ما تربت عليه، وكذلك الحال بالنسبة للرجل. ولذلك يروى عن عثمان بن أبي العاص أنه قال لابنه: يا بني الناكح مغترس، فلينظر امرؤ حيث يضع غرسه، والعرق السوء قلما ينجب، فتخيروا ولو بعد حين. نسأل الله العلي القدير أن يوفقنا إلى ما يحبه ويرضاه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.